صباح الخير اخواني. لان الزوج مال البارحة فرخات هسه صارت بينا هجمة اللعب كلش قوية، يعني حتى صراحة واحد من عندهم راح زايد، خفنا عليه يروح. ان شاء الله هسه بس يحطنا بترهم ما فيكم باخبارنا ان شاء الله. نرجع وياكم اخواني. لاني يعني حطيناهن بعجوبة صراحة، خفنا علينا يروحن. تدري خاف على التصوير ما واضح. مثل صغار هذا نفس ما ذكرنا. هذا الترقيم البلجيكي مالتهن عش واحد حلق واحد 2024، ان شاء الله يكون واضح. نرد التسلسل او ندر التسلسل الثاني. 3 3 هون 6 3 0 5 6 2024، زوج رماديات. بسم الله. إن شاء الله الفحل هذا إن شاء الله. هاي أخته نفس ما ذكرنا، عش واحد حلق واحد. ترقيم بلجيكي مالتها حلقة، الترقيم البلجيكي 3 3 6 3 0 5 8. واحد حلق واحد. موعد البتر مالتهن 9/1/2025. إن شاء الله على هالبداية الطيبة إن شاء الله يعني يسوون أداء جيد. هاي الطيور نعرفها يعني، ركبناها من طيرة وفحل يعني. إن شاء الله إذا ثبتن وما أخذاهن المبيت راح نشرح على الأمهات مالتها. ركبتهن بيناتهن يعني. أنا الطيور هاي صراحة يعني أول مرة هيك أركب بين هاي وهاي الطيور، بين هاي السلالتين ويطلعن هاي الطيور. هذا أنا أول تجربة إلي. عش واحد حلق واحد فزة واحدة نفس ما ذكرنا 9/1/2025 يوم الخميس. إن شاء الله ما فيكم أخبار إخوان، بالتوفيق للجميع. راح نفتحها نزيد عليهم باللعب، عفوا نفتحها نعطيهم فصل زايد لأن الطيور بيها حدية خاف عليها تروح. يعني صراحة استوهن يعني حدا باللعب حيل، يعني ما متوقعين هيك. نفس ما ذكرنا انه يعني قبل 5 ايام طيران شعلي طيران وحطه، بس هو هذا الازرق. ان شاء الله التوفيق للجميع.